شكرا على المشاهدة. إن أعجبك الفيديو سجل إعجابك ولا تبخل باقتراحاتك للفيديوهات القادمة، كما لا تنسى الاشتراك في القناة لتصلك فيديوهاتنا اليومية. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا مشاهدينا الكرام، تبارك الله عليكم. نتمنىكم إن شاء الله تكونوا بخير. اليوم إن شاء الله غادي نحاول نشارك معكم هاد اللبسة مخدومة بالسفيفة والطفيرة، يعني مدوبلة، مخدومة عندنا بالقيطان ديال السبولة كما تتشوفوا معايا. نتمنى ان شاء الله تروق الاعجاب ديالكم، ومازال عندنا اللبسات غادي نشاركو معكم. كما كتشوفوا معايا هاد اللبسه simple، وكما تلاحظوا معايا هاد القفطان هذا كذلك قفطان عنده التسفينه ديالو، عنده الفوقانيه ديالو، قفطان مخدوم بالسفيفه وبالصقلي الصم، والسفيفه مخدومة عندنا بالحرير والصقلي. العقيدات كما كتلاحظوا معايا باللوينات ثلاثة ديال اللوان، والقفطان داير كامل بالزواق بالمعلم، وحتى الفتحي كبارين كما كتلاحظوا معايا مزوقين وبالعقيدات. يعني هذه هي التفينه ديال القفطان اللي وريتكم دابا، التفينه كذلك مضوله بالسفيفه والزواق فيها، يعني الزواق من الداخل ومن برا، يعني خلينا واحد الفراغ زوقناه ودرنا الزواق كذلك من برا كما تلاحظوا معايا، مضوبله بالخدمة بالمعلم كما كتلاحظوا معايا. اللبسه افتحات ديال الكمام محلولين، الكل كما كتلاحظوا معايا طالع وفي خدمناه الشكل هذا. صراحة اللبسه طلعت زوينة. كما تلاحظوا معايا هذه لبسه خدومه بثلاثة ديال التفاير، الزواقه كما كتلاحظوا معايا الزواقه مخدومة بالصقلي الصم، مخدومة عندنا هذه اللبسه بالطراسن والطفيره. كما تلاحظوا معايا القفطان ديالها simple، مخدوم عندنا غير بالعقل والطفيره، ولكن التسفينه فيها ثلاثة ديال التفاير والعقيدات والزوقه كما كتلاحظوا معايا، والكل عادي. كما تلاحظوا معايا هاد اللبسه كذلك مخدومة عندنا بالزواق ديال المعلم، مخدومة عندنا بالسفه اميره، مخدومة عندنا بالطراسن، وكما تلاحظوا معايا الزواقه ديال التفينه بالتعصب، يعني الزواقه فيها كبيرة. الكمايم كما تلاحظوا معايا كذلك، والقفطان كذلك مزوق. حتى القفطان عندنا مخدوم بالزواق المعلم، وكما كتلاحظوا معايا الفتحي طالعين كبارين، و ثانيا عندهم العقيدات بلديين نتمنى ان شاء الله الفيديو هذا يرق الاعجاب ديالكم. كما كتلاحظوا معايا الهبطه ديال التفينه مخدومة بالطرس ديال المعلم، والقفطان كذلك بالعقيدات، والزوغه كما كتلاحظوا معايا مخدومة بالنحاسي، الصقل ديال النحاسي. الصقل اللي صراحة كارتي مخلط عندنا يعني بالذهبي و بالنقري والنحاسي والذهبي، يعني مخلط عندنا بثلاثة ديال اللوان ديال الصقلي. وكما تلاحظوا معايا هذه اللبسه كذلك مخدومة بالتعصاب، الزواق ديال المعلم، الكل كما تلاحظوا معايا الكل داير. ثاني مخدومة عندنا بالسفه اميره، مخدومة بالطراسن، يعني الخدمة ديالها تقريبا بحال اللبسه اللي دازت دابا، اللي وريت لكم، اللي عرضتها عليكم دابا، نفس الخدمة تقريبا. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو هذا يروق الاعجاب ديالكم، وما تحاولوش تدعموا، حاولوا تدعمونا ان شاء الله باللايك والاشتراك ان شاء الله باش يوصلكم الجديد. وهذا هو كل ما لدينا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.